أهلين، اليوم رح أعمل فيديو هنن يعني هنن ألعاب فيهم هنن هيك رح أحكي لكم يعني هيك إنه شلون هي. okay رح نبلش. donc عندي واحد، هذا هو عنده une grande شغلة، وهون لما بيعمل هيك تنزل الكاكا هيك وبينزل الكاكا هيك. okay donc هذا عندي اياه، هو بيعيش بالمي. okay وعندي هي، استنى désolée، وعندي هي اسمها بونبون. لا هي اسمها بونبون لأنه عندها ألوان شعرها، عندها شعرها لونه، عندها ثلاث أنواع شعرها، لونه أصفر، أزرق، زهري. okay وعندها طبعا ببرونة عشان تشرب هيك، ما بدها عيش بتموت. عندها ببرونة هيك، oops بدي احط لها اياها بايدها. okay عندي هي، وعندي كمان هي. تعرفوا قصدي هنن هاي بتطير، لا عندها جناح. طلعوا لشيل بس شعرها ليك هون، هاي جناحها. إذا بدنا نطير نعمل هيك، وهو طاري. donc هي عندها plein d'amis، مو يعني كتير، عندها amis. okay عندها رفقة. وعندي هاي mademoiselle licorne. donc هاي هي مثل هاد، هي بتحبه وبتبوسه هيك، بتحبه. okay هي مجنونة كلهم بتحبه. وعندي الآخرة، تاران، طلعوا، هي هي اللي cool. وهي نسيت اقولكم انه هي خجلانة، بتخجل، timide. وهي استنوا، donc وهي كمان هي son amie لهي، لا هي son amie لهي مادموزيل سعدة. okay بس هدول. هلا رح نبلش. شلون رح نعمل؟